أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم قالوا لا علم لنا. نعم ما شاء الله. قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. الله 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 يا رب يا عليم يا علام الغيوب ارحمنا يا الله. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا. بارك الله فيك يا أستاذ. وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني. وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئت
جئتهم بالبينات. أي نعم أي نعم، جميل ما شاء الله. فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. الله. وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا. الله الله الله. قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون. الله. الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله على نعمة الإسلام. إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة. هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء. قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. الله ما شاء الله ما شاء الله. اللهم الهمنا التقوى يا رب، اغفر لنا وارحمنا. قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين. الله بارك الله فيك. أحسنت أحسنت جميل جميل. قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا
قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء ما شاء الله. أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. الله أكبر. اللهم ارزقنا يا رب. الله ارزقنا من فضلك يا كريم. قال الله إني منزلها عليكم يا رب يا رزاق. فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك يا رب. قال سبحانك سبحان الله العظيم. قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب.
اللهم اغفر لنا يا رب. ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم. الله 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 يا رب. وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم. الله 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 ما شاء الله. وأنت على كل شيء شهيد. الله إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. الله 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 يا رب يا عزيز يا حكيم. قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم. اللهم اجعلنا من الصادقين. لهم جنات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. الله ما شاء الله. هنيئا لهم. الله الله رضي الله عنهم ورضوا عنه رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم. لله ملك السماوات والأرض وما فيهن لله ملك السماوات والأرض وما فيهن جل شأن الله العظيم. وهو على كل شيء قدير. صدق الله العلي العظيم. اللهم
على محمد وآل محمد. أحسنتم.